حسب ما نظن، je crois انه لبنان وتونس في نفس الموقف. في تشابه. في تشابه كبير ياسر في الجرأة، حتى في نوعية التفكير، في الثقافة. اليوم نحس اللي في العالم العربي، وهذه راهو نقول كلامي ما يهمنيش، انه تونس ولبنان عندهم قيمة خاصة. الناس عندها موقف منها خاصة زادة، لانه يعرفوا عنا الجرأة، يعرفوا يعني ما نهبطوش خشمنا، ويعرفونا شعب صغير صغير يعني في العدد، لكن كبير في الهمة وفي القيمة، ويعرفوه الشيء هذا الناس معناها. على كل حال، في كمان مشاعر من المودة بين الشعبين. انا نحس كي نجي خصوصا لبنان. حكاية قرطاج وعليسه. ونحس يعني في تقدير خاص كي بالحقيقة باش نقول لك، انا نحس انا في لبنان ومن قبل كي نجي ولا لبنانية نحسهم فما تقدير خاص للتونسي. وفي تونس نوعدك اللي كي تقول لبناني يفرحوا بيك برشا ويحبوا برشا اللبنانيين. بالحق راهو معناها عندنا شعور، واللهجه اللبنانية تعجبنا برشا، كما فقت اللي اللهجة التونسية اللبنانيين يحبوها برشا. نحن نعشقوا اللهجة اللبنانية في تونس، وفي لبنان يقول لنا عايشك، يقول لنا عايش ربي يخليك. نعم، او برشا برشا. مثلاً، برشا. او ياسر. ياسر، إيه. لما